سعدت باللقاء وبالتواجد جنبك. كنت زمان وانا طفل وصغير كده وبحبي في بنت المحاماه، بتمنى ان انا اسلم عليك، فاكرمني ربي ان انا تواجدت معاك في مجلسك. بشكرك على اللي قدمته للمحامين، بقول لي ما عليك. لا دي حقيقه، لا دي حقيقه، وحقيقه حافظت ان انا بقدر الامكان ما تظهرش طوال 4 سنوات، لكن هو يعلم ما في قلبي له. معالي النقيب، المعارك اللي خضناها كلها مع معاليك لم تكن شيئا جنب المعركه اللي خضناها مع معاليك في نقابه شمال الدقهليه، واللي اول امبارح لما سمعت معاليك بتقول انا لو كنت سمحت بهذا الامر يمر كانت نقابه المحامين هتنهار، وده الشيء اللي اداني اكتر ايمان بان معاليك دارس كل تفاصيل هذه المهنه وهذه المعارك اللي بتاخدها. تحياتي لمعاليك، تاكد ان احنا دايما في ظهرك، تاكد ان احنا كلنا سامح عاشور، تاكد ان شاء الله ان النقيب اللي جاي باذن الله الاستاذ سامح عاشور. شكرا معاليك.